بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. توهم البعض في العصر الحديث أن الحياة التي نعيشها تسير بمبدأ الصدفة دون أن يكون هناك خالق يدير هذا الكون، وروجوا لهذه النظرية من أجل نشر الإلحاد بين الناس وعدم الإيمان بالله عز وجل. وقد أحسنت مجلة الأزهر عندما قدمت لقرائها كتاب مقومات الإسلام للإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف رئيس مجلس حكماء المسلمين في عدد شهر شوال 1442 هجرية الموافق لشهر مايو يونيو 2021 ميلادية، وهو الكتاب الذي يتضمن مجموعة من الموضوعات المهمة التي أشار شيخ الأزهر إلى أن الغرض منها هو بيان هذا الدين الذي ظلمه الجهل به في الشرق والغرب، وتطاول عليه الكثيرون ممن لا يفهمونه. ويشتمل الكتاب على موضوعات مثل العقيدة ووجود الله والقضاء والقدر والإيمان بالجن وعذاب القبر والرد على منكر البعث والمقاصد العامة للتشريع الإسلامي ومكانة الأخلاق في الإسلام. ونلقي الضوء هنا على قضية مهمة تناولها الإمام الأكبر، هي الرد على نظرية الصدفة التي تهدف إلى نشر الإلحاد، حيث ينسفها بالأدلة العقلية والرياضية. يوضح شيخ الأزهر أن عقول البسطاء وكذلك عقول العلماء والفلاسفة والمفكرين لا تصدق أن الكون ليس له خالق، لكن بعض من يوصفون بالعلم والفلسفة والفكر خالفوا المنطق السليم، وقالوا إن خلق الكون جاء عن طريق الصدفة. وعند سؤالهم عن كيفية حدوث هذه الصدفة أشاروا إلى أن ملايين الملايين من الذرات اللانهائية كانت تتحرك في فضاء لا نهائي في أزمنة سحيقة دون أن يكون لحركتها هدف معين، وأنها التحمت فجأة فتكونت كتلة ضخمة جدا ثم اصطدمت بالشمس وانقسمت إلى أجزاء كثيرة كانت منها الأرض والأجرام والكواكب. ويصل الهذيان ببعض من يروجون هذه الأفكار إلى قول بعضهم إنه لو جلست 6 من القردة على آلات للكتابة وظلت تضرب على حروفها لملايين من السنين فلا نستبعد أن نجد في بعض الأوراق الأخيرة التي كتبوها قصيدة من قصائد شكسبير. فكذلك كان الكون الموجود الآن نتيجة لعمليات عمياء ظلت تدور في المادة لملايين السنين. ويعلق شيخ الأزهر على هذا الكلام بأن القائلين بمثل هذا الهذيان لا يصح أن يكونوا من العقلاء والعلماء المسؤولين عن حرمة التفكير وقيمة الكلمة، حتى وإن تضخمت ألقابهم العلمية عشرات المرات. ويوضح أن هذه الأفكار وجدت من يرد عليها في الغرب، فعندما نادى جوليان هيكسلي بمقولة الصدفة في أربعينيات القرن العشرين رد عليه إبراهام موريسون، وهو أحد أقطاب العلم والرئيس الأسبق لأكاديمية العلوم في نيويورك، وكان معاصرا لجوليان هيكسلي. ويوضح الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب أن نظرية الصدفة يمكن الرد عليها بالدليل العقلي والدليل الرياضي. فمن ناحية الدليل العقلي فإنه من المستحيل أن يولد النظام من الفوضى، والكون باعتراف الماديين أنفسهم مبني على نظام دقيق ويوفر الشروط اللازمة لحياة الإنسان والكائنات الحية وما يترتب على هذه الحياة من آثار وأفعال.
وأما الدليل الرياضي فإنه يقوم على الاحتمالات، فالكون يقوم على الانسجام المضطرد بين كل ظاهرة من ظواهر الطبيعة وبين حياة الإنسان، وحدوث أي اضطراب أو تغيير في هذه الظواهر يعني توقف الحياة ونهايتها الفورية. وهذا التوافق والانسجام بين ملايين الظواهر الطبيعية يمكن تفسيره بفرضية واحدة، هي أن هذا الكون أوجده صانع حكيم. وفي المقابل لو حاولنا تفسير التوافق بين الظواهر الطبيعية بفرضية الصدفة سوف نضطر إلى افتراض ملايين الملايين من الصدف، وفي كل حالة سوف تهبط درجة الاحتمال حتى تصبح صفرا. ويضرب الإمام الأكبر شيخ الأزهر مثالا للاحتمال واستحالة الصدفة هو عين الإنسان، التي لو نظرنا إلى الطبقة الأخيرة منها لوجدناها تتألف من 1,200,000 خيط من الخيوط الرقيقة أي الألياف، و1,400,000 جسم من الأجسام الصغيرة الدقيقة مخروطية الشكل، وكل هذه الخيوط مرتبة بصورة بالغة الدقة لكي تتم عملية الإبصار. ولو خلطنا هذه الخيوط وأردنا إعادة ترتيبها عن طريق الصدفة فإن احتمال أن يأتي الخيط رقم 1 في مكانه الصحيح هو احتمال 1 من بين 1,200,000 احتمال، وهذا في جزء واحد من عضو واحد من أعضاء الإنسان. ولذلك يتساءل الإمام الأكبر بعد هذا في تعجب: فكيف بهذا الكون الرهيب المدهش بدءا من الذرة وانتهاء بالمجرة؟ لمشاهدة الجديد دائما يمكنكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتسجيل الإعجاب وإبداء الملاحظات والاقتراحات في التعليقات.